بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو رموز الاختصار الصيدلاني، وهو سامبول دي زابريفياسيون فارماسيتيك. رايحين لهنا كما راكم تشاهدوا، كاين رموز وكاين كلمات. كاين كلمات في الصيدلية عموما في الوصفة الطبية. عندما يكتب الطبيب يدوموندي مثلا دوليبران، ما يكتبهاش كومبريمي كاملة، يكتب مثلا سي بي. كاين رموز تتكتب في الوصفة الطبية، سواء في المستشفى أو في الفارماسيان تاعنا الصيدلي راح يقراها، ونحن تانا لازم نقروهم باش نكونوا نعرفوهم يعني بسهولة. ما نبقوش توت لا جورني نكتبوا كومبريمي كاملة، كابسول كاملة، بوماد كاملة، انجيكسيون انترامسكولير كاملة. كاين رموز رايحين نخدموا بها، ورايحين هنا في لي طابلو هذوما رايحين تشاهدوهم وتعدوا الزوم باش تهزوهم، وكذلك رايحين نحاولوا نوضحوا لكم الرؤية. اون فا كومونسي درك بالكومبريمي. الكومبريمي وهم القرص، الكومبريمي هم القرص، سادير هي الكومبريمي وهي القرص. سي كومبريمي تكتب سي بي، لو ميدسان راح يكتبها مثلا دوليبران كومبريمي، اولو باش يكتب كومبريمي كامله يكتب دوليبران سي بي. كابسول وهي بالعربيه الكبسوله، يكتبها لو ميدسان في الوصفه الطبيه كاب، يعني سي ا بي كما راك تشوفها درك في الجدول. سيرو وهو الشراب المركز، ويتكتب سي بي الاس بي وهو السيرو الاس بي. لي ساشي هم الاكياس، كيما لي ساشي تاع لاسبيجي كيما راهم هنا مثلا ولا كذا، هذوما يكتبهم الاس تي. مثلا اسبيجيك اس تي بعطيها يفهمها الصيدلي باللي راهو الطبيب طلب اسبيجيك ساشي، يكتب اس تي برك. لي جولول يكتبهم الميدسان، وهم العلم يكتبهم الميدسان جيل، فوالا جيل جولول. السيبوزيتوار يكتبهم الميدسان سيبو وهي تحميلة. بوماد وهو المرهم يكتبهم الميدسان بوماد، والمرهم يكتبهم الميدسان بوماد، فوالا كيما راهو مكتوب هنا بي ام دي. تو سكي ليكيد، بارفوا يعطونا دي حاجة ليكيد مثلا ولا كذا، يكتبها ال اي كولا ليكيد وهو السائل، كل ما هو سائل ليكيد ال اي كولا وهو السائل. لي سوليسيون وهم المحلول، لي سوليسيون والمحلول كما لي سيرو، كما السيروم، كما كل ما هو سائل محلول يكتبهم اس او ال وهو السوليسيون. لي زامبول هما لي زامبول كاريمون، لي زامبول يكتبهم لو ميدسان ا ام بي مثلا، كما نقولوا دي زامبول بيفابل. كاين دي زامبول بيفابل هم يشربوا عن طريق الفم، كاين دي زامبول نخلطوا بهم مثلا البودر تاع لومبيسيلين ولا تاع السيفاسيدال دان انتيبيوتيك، نقدروا نخلطوا بهم. كاين دي زامبول تما كيما ديسينون سي نومبول. لي تمثيلات الفيتامين كا اوسي سي نومبول. سباسفون انجيكتابل سي نومبول. الفولتارين سي اون امبول. هذوم كلها سون دي زامبول، كاين بيفابل كاين انجيكتابل لي زامبول. لانجيكسيون وهي الحقنه، يكتبها الميدسان اي ان جي كما راهو مكتوب في الجدول هنا. ماهوش كيما نهار كامل يكتب انجيكسيون، لا، يكتب اي ان جي ستادير معروف الفارماسي يعرفها بلي انجيكتابل، الدواء هذا انجيكتابل، والانفيرمي اوسي يعرفها بلي راهو انجيكتابل.
لانجيكسيون انتراميسكولير وهي الحقنة في العضلة. الحقنة في العضلة يكتبها لو ميدسان اي ان جي اي ام، اي ام وهي اي ان جي انجيكسيون، اي ام وهي انترا ميسكولير. لانترافينوز، لانترافينوز وهي في الوريد، حقنة في الوريد تتكتب اي في، اي وهي انترا والفي فينوز، فهي حقنة في الوريد. اس سي، اس سي وهي سوكوتاني، يعني تكتب سوكوتاني هذه يكتبها الميدسان اس سي، ستادير حقنة تحت الجلد. بوندون خلال ساعة يكتب لك الميدسان لو ميديكامون هذا تاع خلال، بوندون يكتب بي دي تي، بي دي تي. افون مثلا كما نقولوا قبل، افون لو روبا، قبل الغداء مثلا ولا الفطور ولا كذا يكتب افي، افي يعني افون يعني قبل. ابري يعني بعد الغداء ولا بعد مثلا العشاء ولا بعد الفطور يكتبها ابي يعني بعد. ام كي يكتب لك ام او ماجيسكول يعني او ميليو، وسط يعني في وسط الاكل، يعني في نص الماكله ولا في وسط كي ناكل نص الغداء ولا نص العشاء نشربوا الكاشيه هذيك ولا الفطر ولا كذا. الان رايحين نمروا للجدول الثاني. لي غوت هم القطرات، لي غوت يكتبهم الطبيب جي او ماجيسكول دو تي اس، وهم القطرات غوت، صدير ساعة يعطينا دي بتي فلاكون غوت، يقولك مثلا 15 قطرة قبل الغداء ولا بعد الغداء ولا كذا. القطرات يكتبهم في الوصفة الدوائية في لوردونونس جي دو تي اس، وهم القطرات كومبيان دو غوت. l'aérosol، l'aérosol جينيرالمون عندهم لي زازماتيك وكذا وهو الهباء الجوي، يكتبهم الميدسان ايرو، ايرو او ماجيسكول ا والاو اكسون ار او كيما راهو مكتوب في الجدول. لوناسيون، لونيلاسيون وهو الاستنشاق، يكتبها الميدسان اي ان اش، I en majuscule, N, H en minuscule. Inhalation وهو الاستنشاق، parfois يعطون ثانا les asthmatiques ou etc. Les applications de pommade généralement ساعة الطبيب يمد des applications بومادات للمريض يكتبهم، وهم تطبيق بالعربية. les applications هو التطبيق. Les applications généralement يكتبوا A en majuscule ou de P en minuscule، وهم l'application كما نقولوا application locale تاع بومادا 2 fois par jour ولا 3 fois par jour ولا ça dépend واش يكتب لنا لو ميدسان. كذلك هناك بعض الرموز تاعنا لي زونيتي دو ميزور لحقناهم هنا في هنا، كيما الام الميكروغرام، الميكروغرام تتكتب الام سي جي، كي يكتب لنا الميدسان ميكروغرام وهو الام سي جي، ام او ماجيسكول سي جي او مينيسكول. لي ميليغرام، ميليغرام يتكتب ام جي، ام جي هو الميليغرام، ولو غرام سي لو جي ار. هذوما جينيرالمون هذوما جينيرالمون لي زونيتي دو ميزور، لي زونيتي دو ميزور. نتمنوا ان الدرس ينال اعجابكم، وراكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا. لا تنسونا بجيم واقتراحاتكم ولي كومنتير والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.